السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم بفضل الله ثم أنتم استلمت جائزة درع الفضي من اليوتيوب. طبعا هذه هو جائزة درع الفضي من اليوتيوب. سوف أقرب الجائزة لكي ترونه بشكل أفضل، وهذه هي الجائزة من القرب ولا أعرف إذا تتبين واضح أو لا. وشكرا لكل شخص اشترك بالقناة وكانت سبب من أسباب نجاح. وإن لم تكن مشتركا بالقناة اشترك بالقناة وفعل زر الجرس. وطبعا الكثير يسألني لماذا انخفضت المشاهدات من 150 مليون مشاهد إلى 15 مليون مشاهد. وفي الحقيقة لأن قناتي كانت تحتوي على فيديوهات مخالفة. قبل 3 أسابيع حذفت كل الفيديوهات المخالفة، وعندما حذفت فيديوهات المخالفة كانت لديهم تقريبا 127 مليون مشاهد. كذلك انحذفت جميع المشاهدات. وسبب تأخر استلام الدرع الفضي لأن لا يمكنك أن تطلب الدرع الفضي إذا كانت قناتك تحتوي على مخالفات. وفي نهاية الفيديو أتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس.